الو. الو. كيفك؟ منيحة، انت كيفك؟ معلق البث؟ لا، من لما عملتي هيك معناها معلق. معلق. يا الله. يا الله، انا انفقست معي صراحة، ليش هيك؟ هلا صوتي عم بيقطش؟ ايه، صوتك عم بيقطش وصورتك معلقة. لا هلا تمام، مش الحال. تحرك، ارفع ايدك، نزل. ايه مش الحال، مش الحال. تمام. قديش هدول؟ 5. الحمد لله يا رب، دعاء استجاب، دعاء استجاب. كنت عم بدعي عن جد، دعواتك مستجيبة يعني. وربي كنت عم بدعي. طيب يلا قلي شو راح علي، شو كنتوا عم تحكوا؟ والله كنا عم ندعي لك بالخير، وان شاء الله هيك الله يجوزك عن قريب. بس هيك؟ انه هيك كمان ما تحط بالي؟ لا، انه كمان انه يزبط موضوعنا يعني. بس هيك ما ضحكتوا بلاي يعني؟ لا اعوذ بالله، معقول نضحك بلاكي لك نينا؟ طب نينا كيفك اليوم؟ رجع ادعي، رجع ادعي، خليه يمشي شوي. يا رب بجاه سيدنا محمد تفرجع على هالمخلوقة، يعني اليوم لازم تكملها معنا يعني. يا رب يا رب، يعني ليك ما شاء الله حولها، يعني حرام والله. الو، قديش هدول؟ ما شايفة قديش هدول. طب ليك قلبي الكاميرا بلكي اعملي لك شي قصة. طب ماشي نينا، شوفي بدك تفتحي live عندك، انا بجي بحضر يعني، عرفتي؟ لا ما عرفت. شو؟ ما عرفت. شو ما عرفتي؟ ما بعرف، سمعتك قلت عرفتي، ايه تحركت. هلا تمام؟ okay لازم نحكي بسرعة، كيفك شو اخبارك؟ بسرعة بسرعة. بدي اضحك. ما في اضحك بسرعة. بسرعة بسرعة بسرعة، طالعي اضحك بسرعة. خلص يلا مش الحال، كيفك شو اخبارك؟ والله الحمد لله، شو انت كيف الاولاد؟ بيسلموا عليك كل يوم، بيقولوا لي جيبي لنا برهوم، جيبي لنا برهوم. لا الموضوع يعني صار حساس شوي، كأنه في اولاد. صارت العروس يا باشا. لا لا بكمل معك بالحديث. ايه كيفك نينا؟ شو رايك اليوم بتنسيقاتي لللبس؟ يعني انا اليوم شو لابس من تحت؟ شو كيف يعني؟ شو؟ علقت. شو قلتي لي لابس من تحت؟ يعني بنطلون. ليك ها؟ بين عليكي؟ okay okay خلص، اقعد اقعد، زيتي واصفر، ايه حلوين زيتي واصفر مع بعض. والله عيونك حلوين يا باشا. زيبت يعني والقبوعة هيك سوا. ايه القبوعة منيحة منيحة تقطع. شباب احكوا مثل ما وصيتكم، بلشوا يلا. شو متحمسة للفيديو تبعنا؟ اوه كثير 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 كثير. انت قد ايه حماسك؟ انا حماسي مليون يعني. قديش يعني ممكن يكون حماسك؟ انا حماسي double يعني. عرفتي؟ حماسك قد ايه؟ مليون؟ ايه. انا مليونين. انا 3. 4. 10. يلا. 20 مليون. لا هيك خلص. خلص. okay. نينا، اشتقنا لهالوش الحلو يطلع معنا بهذا البث يعني. والله المرة هي نينا على ايه. عم تسمعيني؟ لا، انت شاشتي صارت سودة. ما هو انا كل عيشتي سودة، ما وقفت على شاشتي يعني. وكيف هلا؟ لا. وهلا؟ شاشة سودة، مش شايفيتك. وهلا؟ وهلا؟ هني عم بيشوفوك بس انا ما عم شوفك، بطلع وبفوت او خلص. معلش، هي انت لازم يعني يعني okay ما ضروري تشوفيني هلا يعني، المهم بس بالواقع تشوفيني يعني، عرفتي؟ بزبط اكثر يعني. خلي شلونك؟ مخنينا هيك. طب ليكي يلا، اذا بدك كمان انزلي وارجعي اطلعي، ما في مشكلة يعني، عادي يعني، بما انه بلكي اذا انت عم تسمعني طلعني من ال live. لحظة، جيت جيت. لا لا لا. جيت جيت. يا على الكبسه، والله والله بيني وبين الكبسه ها شعره. اجت شفت هيك. الله بحبك. وانتي ليش عم بيقولوا بتشبه ساهر منذر؟ عم بيحكوا عني مو عنك. ما بيصير. قولي لهم ما بيصير يعني، شو هيدا الشيء يعني؟ قولي لهم عيب عليكم يعني، ما تعيدوها يعني. طب يا باشا هيكي، اذا بدك افتحي live عندك وانا بجي يعني بعد شوي يعني، اذا بتحبي يكون الوضع. تجي انت؟ بعيوني بجي انا. انت بس قولي. تجي انت اذا بفتح انا؟ ايه بس خليني اخلص ال live هذا وبجي لعندك. طيب okay، اذا طولت خلص ما بقى بفتح. لا خلص يعني، ما بدك تستنيني، اذا يعني اذا بنص ساعة ما استنيتيني كيف بدك تستنيني طول عمري يعني؟ معلش. طلعني من ال live. اذا عم تسمعني طلعني. اخي والله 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 حرام. خروف كل زق، كل زق، الله ياخذك انت الخروف. حصل هالبنت حشا الله مثل معنوياتي انا باخر.